الحمد لله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسلم ونصلي على رسوله الذي اسمه أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده بوحدة وحدا وحيدا وأحدا بلا مدد وجلد ونسب ووصف في الكمال. لا شريك له ولا فريق له ولا مزيد له ولا مضارع له ولا منادي له ولا مناظر له. لا مثل له ولا مثال له ولا جد له ولا ند له ولا ضد له ولا جدير له ولا لا نذير له ولا وزير له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له. شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وعاداته وآياته وصفاته العليا. لا شريك له في تخليق الشمس والقمر. لا شريك له في تخليق الشجر والحجر. لا شريك له في تخليق البر والبحر. لا شريك له في تخليق الإنس والجان. لا شريك له في تخليق الكائنات. لا شريك له في الخلق والأمر. ثم نشهد أن سيد ساداتنا سيد عباداتنا سيدنا وسندنا ونبينا وإمامنا ومرشدنا وحبيبنا وأحببنا وطبيبنا وأطببنا وجميلنا وأجملنا وأكملنا وأنورنا سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هذه سبيلنا رونق جدراننا. هو عدوة نجمة قدوة رتبة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة
المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى